السلام عليكم، شلونك حجي؟ حياك الله. خلينا نسلم للحجي. هنا طابقها العزيزة هاي. الله بالخير. انا ابو علي سالم جابر. شلونك يا ابو؟ الله يحفظك بعد. شلون عافيتك؟ كواك ان شاء الله. الحمد لله. الله يعزك. نعمه. شلون السوق؟ والله السوق ماكو، نروح ونرد كل شيء ماكو. ايش عجب؟ تتبيع تريد؟ لا والله انا سيارتي بايعه، مو بياع شره. ها هو سيارتك اي سيارتي بايعه انا. بس هنا خلينا نطلعك، نريد نطلعك حلو على قولتهم. هاي يا مدير هاي. هاي 2008. 2008 الشكل القديم. الشكل القديم ماخذها ب 46 ونص. وهسه اريدها ب 40 مش ماشية. ليه اخذتها؟ والله اخذتها تقريبا قبل 9 شهور. ها يعني صار لها 9 اي 9 شهور 8. اي هسه يعني هسه 43 44. شنو السوق نزل؟ ماكو لا بيع ولا شراء، ميت. ايش عجب؟ ايوه والله ثالث مرة انا اجي المعارض ماكو لا بيع ولا شراء ولا شفتها من جماعة الوياه ما حد يبيع. نفس الشيء ابد. شنو المواصفات مالتها هاي 2008؟ شنو المواصفات؟ مكفوله، سيارة مكفوله نظيفة. اي ماكينة كل ما مفتوحة. هن الميزة. اي 147 توصل؟ اي 147. زين 2008 كان الموديلات الاحدث بيش هسه تقريبا؟ هذا مرغوب شوية. شنو الميزة اللي بيه؟ ميزة شوية صرفيه اقل. اي حديده شوية، اي متانه هم اقوى. اي يعني هسه قاومه هاي بيئة ال 24 مشدتين ونص ال 24. مع العلم فرق ايش قد؟ فرق 16 سنة. 16 سنة الف رحمه على والديك. اي هيك. اي ورغابه الناس يعني كل من ورغبته صحيح. اي. الله يحفظكم ان شاء الله. الله يحفظ الجميع. بعد روح الله يحفظك. الله يعزك حجينا، الله يرحم والديك. خلي ندخل لجوا.